شلونك ابو جنة؟ هلا اخوي، انت من وين؟ انا من محافظة ديالى. عراس طالع لك كل ساعة مناشر ومسوي لي، ايش طالع لك؟ طالع حرف الياء. وينه؟ اصلي لو مزور؟ الاصلي والله العظيم. شوفني. تؤمر تؤمر اخوي العزيز. السلام عليكم اخوي. سلام، شوفني، اقرا لي الباركود ماله. هاي ايش مسوين؟ ما انت ابو محل، انت ابو محل؟ انا؟ ايه. انا مو ابو محل، انا غرفة خاصة بس لك. بس اقرا لي الباركود ماله. اقف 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 دقيقة واحدة بس، خليني اتاكد منه. اقرا لي الباركود، شو ديروا علي؟ شو اقرا لي واقرا لي هو؟ مو بالانجليزي هذا، بالانجليزي هذا ما بس اعرف. حد التسعة. صح صحيح صحيح، انت لا. الفايز رقم 15، انت أيوه. ربحت سيارة، صح. حيو حيو ابو جنة، قولوا فعل ابو جنة. سيارة خلال هالاسبوع 2025 من جبس عبوري، صح. احتفظ بيه احتفظ بيه. وهذا عندك باقي العين، الاحرف؟ وهذا الواو، وهذا حرف الراء، وعندي هذا حرف الباء. صحيح، انت وهاي الحروف هي انت من يا محافظة؟ من يا محافظة؟ محافظة ديالى، بعقوبة، ناحية بهرز. اخويا سيارة 2025 من جبس عبوري، انت أيوه. انت الفايز أيوه. رقم 15، انت الفايز أيوه. رقم 15 خلال هالاسبوع يجي يسلمك يا رايد. تحياتنا لاهل ديالى. انت قول وفعل ومصداقية بوقتك، ها؟ عالراس. انت مو بس قول وفعل، مو بس واحد وعراق. الله انت واحد يحفظك. كوكب. الله واحد يحفظك. كوكب ابو جنة. هذا أبو جنة محله أنت شنو؟ شوف. انت عندك محله شنو؟ ابو جنة راح اشوفك راح تصدم. انت محل عندك لو شنو؟ انت الفايز رقم 15. الفايز رقم 15؟ ايه. حيو ابو جنة الغالي، ربي يحفظك. محل انت عندك لو شنو؟ شباب باركوا له، هذا الولد ربح سيارة من جبس عبوري، الاسبوع الجاي يسلموا هي. عندك سدادات؟ عندك 100 سداده؟ عندك 100 رقم من فور يو؟ كم رقم عندك؟ ظل 30 واحد. جمعهم 100 يجوز تربح سيارة اللخ. حيو حيو ابو جنة، حيو انت حيو. محل لو شنو؟ بس فهمني، محل انت لو شنو؟ شنو محل؟ شنو محل ابو جنة؟ هاي الغرفة خاصة بس يمه، يا بس يمه. هاك هاك عمي ابو جنة، باوع بس باوعني باوعني، غير انت ليش واحد مشتري؟ عراق. ليش مشتري هاي الكمية كلها؟ ليش مشتري هاي الكمية كلها؟ والله انا شف احبك واعزك. ابويا حرام ما يصير، والله حرام. احنا ايش عندنا غيرك؟ وهاي عندي تقريبا هذني راح انطين، بقى بس للسمك ما انطيت، بقى بس للسمك ما انطيت. وباشر يوم ذا المغرب راح اوزع للسمك وانزل على دياله. ويا انت الفايز رقم 15 من جبس عبوري بسيارة سايبه 2025، وهاي الارقام مال الفوريو اللي عندك لا تطرب، هذول تدخل وياي قرعه، اذا عندك 100 رقم، اذا عندك 100 رقم تدخل وياي قرعه تربح سيارة. هسه انت ربحت السيارة مال عبوري، بس احتفظ بالكرت. وين الكرت؟ شوف لي الكرت. قلبي اشوف لك الكارت. شباب باركولو باركولو، هذا الولد الفايز رقم 15 من جبس عبوري، ربح سيارة 2025، جمع كل الأحرف مال عبوري. قولوا له مبروك. الله يبارك فيك، والله الله يعطيك الولد الصالح ان شاء الله. الله يسمع منك، الله ويدعي يخليك. لك ان شاء الله كل الخير، والله يفتح والميت بوجهك. رقم مال فوريو اللي عندك لا تطرهم، راح ادخلك كذلك قرعه، كل واحد عنده 100 رقم من فوريو يدخل ويانا قرعه يربح سيارة ام جي 5 2025، جوز تربح سيارة اللخ. حيو جيبه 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 ابو جنة، جيبه جيبه. حيو حيو، الف مبروك، حيو الف مبروك الموصل. اخويا. حيو اهل الموصل. الف مبروك، الف مبروك، على راسي. الف مبروك. بس مرت الاخ لا تشتري شي كميات كثير ابويا، حرام. ان شاء الله ابو جنة، ان شاء الله عيون اخويا. انا بخدمتك، وإحنا وهذا الكرت متفقين. يضيع منك. تبيعني، تعال تعال، تبيعني الكرت ب 5 ملايين؟ الكارت؟ ايه. انا اعطيك بقى عيوني، مو بس ب5 ملايين، عندك عيوني لك. دير بالك لا تقعد تبيعه لحد، والله السايبه انا ماخذها ب 12 مليون. والله ب 12 مليون. هاي مال الله عبوري. يسلمك. الله وانت يفتح ربحت عليك ان شاء الله. انت الفايز رقم 15 من جبس عبوري. إن شاء اليوم الله. سلمنا سيارة بالنجف للفايز رقم 14، وانت الفايز رقم 15 سيارة 2025. ايوه ابو جنه، نريد توزع لنا كلابات، بقت بس كلابات وطيارات نريد. انا بقت بس خادمك كلابات خادم. وطيارات. شايف الف خير شباب، باركولو هذا الولد الفايز رقم 15 الله يحفظك. من اهل دياله بسيارة 2025 من جبس عبوري. حي ابو جنة الغالي، حي ابو جنة الغالي، الله يحفظك الف ويعطيك مبروك. الصحة والعافية. والسدادات لا تطرب. لا لا، السدادات بقى هياتنا ابو جنه، بقى عندي يراد لي بعد بس 30 اللي هسه 30. كم واحد هذولا؟ هذني 70. من يصيرون 100 ندز عليك كادر ياخذوا من دخلك قرعه. يوم 15/4 عندنا قرعه، ويوم 1/5 كل واحد عنده 100 رقم من for you. ركز علي، هاي لك المتابعين، كل واحد عنده 100 رقم من for you. شباب اللي عندكم ارقام for you لا تطروهم، كل واحد عنده 100 رقم من for you يدخل قرعه على البث المباشر يربح سيارة 2025 MG 5. جمعوا الارقام مال for you. هاي الكارت انا يعني. حيل كل المنتجات جايبه. حي ابو جنه، حي ابو جنة الغالي. تستاهل كل خير اخوي. للموت وما ننساك ابو جنه، للموت وما بخدمتك. ننساك. بخدمتك. والله العظيم وسويت لك شيء حلو ابو جنه، اتحدى واحد. والله عبالي، قسما بالله عبالي عندك محل صاروخ هذا. ابو الله حسبالي عندك محل. ابو جنة هذا افتح عليهم بثوث يوميا، افتح ساعة ما بتوازي. 12. ما بتوازي، والله ما بتوازي. والله العظيم انت ايش عندنا غيرك ابو جنة؟ هاي يعني مو خدمتك. شف الا اعطيتني سيارة ولا شف الا يعني تعطينا شيء. انت ما طول تساعد الفقراء والعالم. يعني انا لازم بخدمتك. اساعدك، انا لازم خدمتك. اساعدك. بخدمتك بخدمتك. يا هذا الله خادم ربك، والله يفتح. تحياتي لاهل دياله، وهذا الفايز رقم 15 من دياله بجبس عبوري. ايوه. هذا الفايز رقم 15 من دياله بجبس عبوري. هذا الفايز رقم 15 من دياله من جبس عبوري. جمع كل الاحرف، شايف الف كل خير. جماعتنا. شباب اللي ما متابعني خلي يتابعني واشتركوا بالقلب، بالقلب الفوق اللي يم اسمي. ما بقى شيء ونطب 9 مليون، ما باركتوا لي على 8 مليون. ابو جنة اهل أخويا. ناحية بوهرز يتمنون تجي. هاني تحياتي والله قبل مسوي لك حفلة. تحياتي لاهل بوهرز، تحياتي لكل اهل دياله، البوهرز وكنعان وخانقين وجلولا وبعقوبه وبلدروز والمقداديه وخان بني سعد وكل الطق لاهل دياله وبدره وجصان. تحياتي لك ولاهل دياله. ما تجينا ابو جنة، رحمه الوالدك. نجيك نجيك، وهالاسبوع تستلم السيارة مالك هالاسبوع. شو وقت ما تجي على راسنا نخليك ابو جنة. انا بخدمتك، وهذا الكرت لا تبيعه، لا تبيعه. ابو جنة طالب بيه 15، ابيعه لا ما ابيعه؟ لا تبيعه، لا تبيعه اخوي، لا تبيعه. انا ابيع ابو جنة، ابيع عمره وما ابيعه. الله يستر عليك. تحياتنا لك ولاهل دياله. تحياتنا. شباب اعيد واكرر، شوف اخويا جامع 70 رقم من for you، اللي يجمع 100 رقم من for you يدخل قرعه على البث المباشر. جمع ارقام ال for you، اللي عنده 100 رقم من for you يدخل قرعه على البث المباشر يوم 15/4 ويوم 1/5، وبالشهر سيارتين راح اطلق سيارتين. 30 سيارة اشتريت والله، 30 سيارة خاصة بارقام ال for you. كل واحد عنده 100 رقم من for you يدخل قرعه على البث المباشر يربح سيارة MG 5. كل اللي عليك تصور وتنشر تقول ابو جنة انا عندي 100 رقم for you، راح ادز كادر عليك ياخذ ال 100 رقم منك مباشر، وتدخل قرعه يوم 15/4 الساعة 10 بالليل على البث المباشر، يجوز تربح سيارة MG 5 سعرها 15 مليون و800. عم ابو جنة. يا عندي هذا حرف طلع لي هنايا. شنو طلع لك بعد؟ احمد الله واشكر، ربحت سيارة، ايش تريد بعد؟ الحمد لله شكر ربي. ايه يد عندك. هذا اللي خير من اي واحد معوزه مالتك مال الشيبس و شباب التكبيس وال share، التكبيس وال share والمتابعة، المتابعة فضلا وليس امرا. ابو جنة راح اجمع هسه 30 وحده ان شاء الله. جمعهم يصيرون 100، تدخل قرعه يجوز تربح سيارة اللخ. ان شاء الله، الله يفرحك ان شاء الله، حتى ابيع وحده وان شاء الله حتى ابيعها واتزوج بيها. ووحده ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله تتزوج. الله يحفظك ويعطيك الصحة والعافية. الله يستر عليك. وشباب فضل وليس امرا، من هذا البث اكو واحد لاقي اسمه ابو جنة بال for you من اهل ابو تشير مع فمين، تحياتنا اللواء. قولوا له بس نتاكد من القوطيه، عندنا باركود داخل القوطيه، قول له بس نتاكد من الباركود صحيح لو مزور هذا الاسم مالك، احنا عندنا باركود داخل القوطيه، راح ندز له كادر يتاكد منه وننطيه تاهو اذا صحيح، واذا مزور امرنا لله سبحانه وتعالى ما نقدر ننطيه، بس قولوا له صبر الله وصبرك، فضحنا فضاحه، فضحنا فضاحه، 1000 مرة يدق، 1000 مرة يتواصل، 1000 مقطع ينشر، صبر الله وصبرك قول له، والما متابعنا خليه يتابعنا. الله حيك، ايش تحبني؟ حبيبي ابو جنة الغالي. اذا عندك متجب الصلاة على محمد، الصلاة على سيدنا محمد. انت مشتري غراض اكثر من سعر السيارة ربحته. صل على محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. تمين من دياله، مين من دياله. اللهم صل على محمد. تمين من دياله. انا من دياله، من دياله بعقوبة ناحية بهرز. والنعم على الراس. الله يسلم راسك يا الطيب، والله يحفظك وفرحك. الله يستر عليك، انا الله يفرحك بخدمتك. ان شاء الله. شباب قولوا له مبروك، هذا الولد ربح بسيارة بجبس عبوري، جمع كل الاحرف وطلعت له سيارة هالاسبوع. نجي لدياله نسلمه سيارة 2025 من جبس عبوري، وهو الفايز رقم 15 من بعقوبة. وين بهرز؟ بهرز، ناحية بهرز. شو اسمك انت؟ عمر. عمر اسكندر. حيا الله ابو خطاب على الراس، تشرف فيك. اشوف ابو خطاب يغلبني، لا انا اغلب ابو خطاب. والنعم منك ومن ابو خطاب. والله العظيم ابو خطاب وابو شنب راح اخليهم ينزلوا لي جوا وانا اصعد. انا بخدمتك، انا بخدمتك حبيبي، وتحياتي لك وترخص من عندك. حبيبي ابو جنة، حياك الله. رب هالاسبوع تستلم سيارة، هالاسبوع احتفظ بالكارت ان شاء الله. ابو جنة، ابو جنة انا حاط الكارت ايش قد؟ ثلاث خاصات، واحدة ببطن الاخ حتى، ومفاتيح ضامن على صفحة. الله يسهل لك ويرزقك ويستر عليك. الله يحفظك. مو ابو جنة اريد طلب من عندك تجينا ان شاء الله ببهرز. اجيك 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 اسلمك السيارة اني وبخدمتك. على والدك. الله يفتحها بوجهك. الله يحفظك، تحياتي. الله يفتحها بوجهك ويعطيك ولد الصالح ان شاء الله. الله يستر عليك، الله يستر ندعي لك والله، والله ندعي لك ان شاء الله ولد الصالح. الله يخليك يا الله يحفظك. الله يحفظك. في امان الله. حب حبيبي ابو جنة، تحياتي لك والجميع. الراس ياب.